Hoş geldin سيدوش. رايحين على القرطاسية مشان نشتري غراض للمدرسة لسيدرا. يلا معاي. في ماركت هون اسمه بيم عامل عروضات كتير حلوة، رايحين نشوف. امشوا قدامي. شو ليليا؟ سيدرا nasılsın canım؟ سيدرا nasılsın؟ هادي يلا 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 هيلين هيبي. احلى صبايا ما شاء الله عليهم. ليليان araba geliyor. وصلنا. حطي وحدة كرواسون هاي هيلين. ايه حطي حبيبتي. جاي ناخذ على اساس غراض للقرطاس للمدرسة، عم ناخذ اكلات. والله هذا الكرواسون كثير طيب كمان. ايه حطي كمان واحد. سيدرا حط امشي قدامنا مشان تنقي الاغراض اللي بدك اياهم. عم ناخذ اكلات على اساس جايين ناخذ معانا اغراض لسيدرا. وصلتوا على محل القرطاسية ولا لا؟ الادوات المدرسية. سيدرا شو بدك تشتري؟ شو هاي؟ Wow جيني قال هاي مقلمة ما احلاها والله. يلا انتي اشتريتي هاي هلا يوم سيدرا. Wow شوفوا هذا ال lunch box ما احلاه، lunch box صغير. Aç aç سيدرا bakarım. ما بتعرف ثاني انا بفتحه. شو حلو ما شاء الله. على شكل عنب. حطيه حطيه سيدرا، حطيه بالعرباي. ايه ما بدك اياه. Bizde zaten yemek veriyorlar okulda. يا هي بتاكل يعني اكل جاهز بالمدرسه، لانه هي مدرسه خاصه على فكره. على كيفك على راحتك، فكرت رح تشتريه والله. طيب خذي المقلمه حطيها بالعرباي، حطيها. هذه سيدو. سيدرا شو رح تاخذي دفاتر؟ من طب خدي دفاتر تانية كمان، مو بس note defteri، هذه عجلات. سيدرا عمري بسرعة خدي اغراض اللي لازمتك لانه رح يسكروا الماركت. قالوا لي الساعة 9 لازم نسكر وهلا نحن الساعة 8:30، فأي شيء لازمك بسرعة خديه. سيدرا اخذتي؟ فرجيني شو، فرجيني شو اخذتي سيدرا؟ ايه Cetvel. ايه شو كمان؟ Defter. كم دفتر اخذتي؟ Kaç tane؟ Üç tane defter. والبوياغ؟ الالوان؟ Simli. Simli و başka؟ Boya kalemi almalısın. O kalemi. شو حلو القلم هاد، فرجيني. Boya kalemi almalısın. Wow هذا كتير حلو سيدرا. شو كمان سيدوش؟ Ne aldın başka? Başka bir şey almadım. Çantan var mı? Çantam evde. ايه tamam. شو رح تاخدي كمان؟ ليكي هدول كمان مقلمات. ها شوفي سيدرا، في هدول كمان حلوين. Bak ne güzel. Hangi istiyorsun? Başka bir kalem istiyor musun? Wow شو حلوة هاي سيدوش. Çok beğendim valla. Açılmamış ha. Koyayım mı? Koy. Bunlar da açılmamış. سيدرا رح تاخدي دفتر رسم كمان. Bunlar. سيدرا اختارت دفتر رسم كمان والله حلو. حطي بالعرباي. سيدرا هون في lunch box istiyor musun? Sen bilirsin. تمام قال خدي واحد. من شوي سيدرا يمكن ما كانت حابة هداك، قالت لي مو لازمني lunch box، بس والله عن جد كتير حلو. Wow شو حلو. Koy koy. تمام سيدوش. شو هدول سيدرا؟ Bu ne? Boya. Boya kalemi. كتير حلوين كمان، حطيهم بالعرباي. Aldım zaten. اخذت من هاد يا هيبي، اخذت من هاد سيدرا. عم يستنانا الزلمه مستعجل بده يسكر المحل. Bana bunu aldı. لا ما بدي اياه، عندي منه بالبيت. فرجيني. ها يي انا فكرت شو اسمه سلوفان. هي بدها هيلي. Wow شو حلو هاد sticker، كثير حبيت. شو كمان اخذتي سيدرا؟ Başka? Bitti Sidra yoksa? خلص؟ بتي؟ شو؟ لا لا هي والله مو منيحة تاخدها. بدك تاخدي شو؟ قنينة مي حلوة والله، حطيها بالعرباية سيدوش. سيدرا وين المحاية تبعك؟ خدي محاي كمان سلقي. بو بك بك هم كلام قلم، هم قلم تراش، هم سلقي. شوفي هاد فيه كل شيء. شو بدك تاخدي؟ هيبي يابما. تمام خدي. حبيت. سيدرا خلصوا اغراضك حبيبتي؟ خلصتي؟ حبيت. هلا بدنا نروح على البيت كمان انا وسيدرا والولاد. سيدرا شو رايك ناكل بالحديقه شاورما؟ اوه سيدرا اكله يبرق بالبيت، امها عامله يبرق كانت. ليش ما طعميتوني؟ ما عم تفهم الكلام نص حرام. خلصتي خلينا نروح على البيت eve gidiyoruz. تمام هادن هادي بسرعة الحقوني سبقوني. هادي هيفي، هيفي اخذي على خاطرها مع انه اخذت لها هذا اللي كان بدها اياه، ما بعرف شو اسمه والله. خلصت اغراضها تبع المدرسة، هيلين وهيفي حاملين للاغراض. هلا بدنا نروح على البيت، بدي اتصل بجوزي لشوف اذا اشترى الشاورما ولا لا، اذا اشتراهم لنروح ناكلهم بالحديقة، اذا ما اشتراهم لنروح على البيت. تمام سيدوش؟ هيلي هيفي وي ليليان ليلي. الله اكبر الله اكبر قدن والله. يلا قدامي يا بنات، سيدرا هيلين هيفي. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. وحده الله يا جماعة عم يأذن. رايحين هيلين بدك تروح. هيلين اجينا على الحديقة أنا والأولاد كلها ضجة اليوم لأول مرة. الأولاد التوأم جايبتهم مو لابسين بإجريهم. اتصلت بجوزي قلت له شو اسمه جيب لهم شيء يلبسهم إياه مشان ينزلوا يلعبوا يا حرام. ما كنت عرفانة إني رح أنزل على الحديقة والله. الأولاد عم يلعبوا. هيلي سيدرا ليليان عم تلعبوا. يلا هيبي العالم عم يلعبوا، اولادهم كمان هون. بدي لعب البنات انا كمان والولاد. اوه ليكو هيفي كيف زتت حالها. هاي هيلين كمان رح تزت حالها. هذا هيلين، هاي سيدوش كمان، هاي ليليان، هذا ليلي. Eğlenceli سيدو. تمام oğlum تمام. هلا هلا بس يجيب ابوك يعني شيء لبسك اياه برجليك. عم يبكي الولد بده ينزل. شو كمان رح تلعبوا يا بنات؟ بدي الحقهم. ليليان سيدرا هيلين لوين رايحين؟ Nereye gidiyorsunuz? Hadi. يلا هيفي، هوب هيفي. هيلين وسيدرا حابين هديك اللي بتلف. يلا بدها هيلين. هيلين سيدرا شحن التليفون رح يطفي. تمام ليلي. هذا سيدرا هيلين gelin buraya. هذا سيدرا. اوه سيدرا، هذا هيلين. واو رح لعبهم هون. هلا رح يجي الاكل كمان. شو يا بنات؟ جبنا الشاورما ورايحين ناكلهم ببيت سيدرا، وجايب لهم سلايم كمان. نحن بالاسانسير ما بدي ما بدي ابدا يكونوا يلعبوا بسلايم لانه عن جد بيوسخوا كل شيء. يلا البنات خايفين من الاسانسير. هدول التوأم عم يلعبوا بالكبسات. إيه. اكيد هلا اختي بتكون عم تشوفنا من الكاميرا تبع الباب تبعهم، في كاميرا اكيد عم تشوفنا من هونيك اختي. فتنا على بيت سيدرا. ما شاء الله فستانك شو حلو. يلا يا بنات عدوا مشان ما توسخوا الارض، عدوا على السفرة مشان ناكل شاورما. جبناهم معانا ما اكلناهم بالحديقه، استحينا عن جد. الحديقة كانت صغيرة وكل العالم عم تطلع، فجبنا الشاورما معانا لهون مشان ناكلهم ببيت سيدرا. اختي ولادها اكلين، انا والبنات جوعانين لهلا، سيدرا حتى اكله، بس رغم هيك اشتهيت بيت اختي كمان ياكلوا معانا. والله سيدرا راحت تجيب لنا شيء، قال هي عاملته. سيدرا شو جبتي لنا؟ Ben sardım sarmaları. Wow، هدول ورق العنب سيدرا عاملتهم. شفتي هيلين؟ لحياتك ما عملتي شيء. وانتي كمان هيفي، تعلموا منا لسيدرا. شوفوا اليبرق اللي عاملته سيدرا، سلم ايديها. بدي دوق، بدي دوق وبدي اعطيكم رايي. أنا بيك، أنا بيك. سيدرا، سيدرا شو عم تعملي؟ شو عم تحكي؟ سلم ايديكي، بشهي. جينا لعند سيدرا مشان تفتحي لنا اغراضها تبع المدرسة اللي جابتهم. رحت شفتها عم تحطهم بالمقلمه كمان، مفضيه نص الاقلام. سيدرا فرجينا الشنتاي تبعك. حطت اغراضها كلهم بالشنطه وشقت علبة التلوين. كثير حلو الدفتر تبعها ما شاء الله. En güzel şey yani göster. En güzel şey. اي اكثر شيء هيك حلو طلع لنا اياه. لك على فكرة كثير حلوة هاي المقلمه. ها كثير حبيتها والله العظيم. فيها تلعب فيها وفيها تعملها مقلمه كمان. Çok sevdim والله. شو كمان سيدرا؟ عبد الله عم يلعب بالمكيف. Başka ne? Ne sevdin, en sevdin? Unutmuşum benim silgim. İki tane silgisi vardı. Yeni aldım. يا شو حلوين، نسيانة انها مشترية من العراق هدول المحايات. يلا عادي سيدرا، şey değil. Senin de annesi varmış. Bir de çarpım tablosu var. Wow، فيه حتى هذا المقلمة كثير حبيتها والله. متوفرة بالبيم على فكرة إذا حابين تشتروها. Böyle. Wow، في كمان طابق تاني. أكثر شيء حبيته هاي المقلمة عن جد، في عند فيها مميزات كثير حلوة. شو كمان سيدرا أكثر شيء حبيتي؟ هذا القلم؟ En sevdiği kalem bu. Onu Irak'tan aldım. كمان جابته من العراق. هيلين لا تلعبي بأشياء لسيدرا، çok ayıp kızım. Bırak. Doldurmuştum. عبتهم كلياتهم. هاي المقلمة بتجي مع الشنطة، شنطايتها نفس تبعيت هيفي، aynısı شنطة. Evet, aynı هاي çantayı كمان شو اسمه براية. Doldurma kalem. شو حلو، حبيته والله cute. Anne Sidra şu çok güzel. هاتي فرجيني هذا ال sticker، كثير حبيت هذا ال sticker، الوانه حلوة والله عجبوني. Var kalem. Evet. Silgi. ايه سيدرا فرجينا كمان شغلات مشتريتيها وحبيتيها اكثر شيء غير هدول. بسرعة شو جبتي كمان؟ فرجينا ال lunch box سيدرا. Bu da çok güzel. Wow شو حلو ال lunch box تبع سيدرا. فرجينا كيف بيجي جوا. Aç. Kaşığı da var. Wow في ملعقة وشوكة بتجنن. Hepsini كثير حبيت. سيدرا شو لابسة برجلك؟ شو هاد؟ طبقنا. سيدرا لابسة كعب برجليها. يا عمري كثير حلوة العلبة تبع ال lunch box. هاي شنطايتها من نفس تبعيت هيفي. على فكرة إذا مو شايفين مشتريات هيفي وهيلين، روحوا شوفوا الفيديو بالقناة، كثير حلو كمان. خليتهم يشتروا مشتريات المدرسة بس ب3 دقايق. هون بنكون وصلنا لنهاية الفيديو. إذا لسه عم تشوفوا الفيديو حطوا لنا like، اشتركوا بالقناة ولا تنسوا تفعلوا زر الجرس. Like atmayı unutmayın. وهي هيفي حطت هذا ال box. يلا اعملوا bye. Bye.